أعزائي مشاهدي قناة شمس العالم الذهبية، وداعا لنزلات البرد مع نقف ستوب للبرد. في حلقة النهاردة مع نقف ما بين دواعي الاستخدام ولا الاستخدام والآثار الجانبية. هنتكلم عن نقف اللي بيكون عبارة عن دواء، طبعا شراب بيحتوي على مواد فعالة مهمة، طبعا بتستخدم لعلاج نزلات البرد، وكمان بيكون مضاد للسعال. في حلقة النهاردة مع نقف طبعا ايه هي اهم دواعي الاستخدام بيتم وصفه من قبل الطبيب لعلاج حالات التهاب الشعب الهوائيه المزمنه والحاده. كان بيستخدم للتخفيف من الكحه او علاج السعال. كمان كان بيستخدم في معالجات او بالتخفيف من سيلان الانف، وطبعا ادماع العين، وكمان اعراض الحساسيه بيعالجها نقف طبعا بيستخدم ايضا في علاج نزلات البرد، وايضا بيعالج طبعا السعال. نقف واحد من الادويه الجيده جدا، الرخيصه جدا، لكن مهم جدا موانع الاستخدام. اعزائي مشاهدي قناه شمس العالم الذهبيه، في رحلتنا اعزائي مشاهدي قناه شمس العالم الذهبيه النهارده مع نقف يمنع استخدام اي دواء دون استشاره طبيب. قاعدتنا الاساسيه على قناه شمس العالم الذهبيه: ثقف نفسك، اعرف شيء عن كل شيء افضل ما تعرف كل شيء عن شيء واحد. مهم جدا في قناتنا في برنامج روشته بنعرض الدواء، ما بنسوقش المنتج اللي بيسمعونا النهارده. بقول لك الدواء بمنتهى المصداقيه، الماده الفعاله، دواء الاستخدام، موانع الاستخدام، الاثار الجانبيه، السعر كمان. لكن النهارده من موانع استخدام نقف بيمنع استخدام نقف للناس اللي مصابين بامراض الشريان التاجيه، الناس اللي عندها جلوكاما في العين، الحوامل والمرضعات، الناس اللي عندها اضطرابات في مشاكل في وظائف الكلى او الكبد، الناس اللي عندها ضغط، كمان الناس اللي بتعاني من الفشل الكلوي. طبعا يمنع استخدام الدواء اللي عندهم طبعا انسداد او ثقوب في المعده او انسداد او ثقوب في الامعاء. مهم جدا اعزائي مشاهدي قناه شمس العالم الذهبيه. الجرعه وطريقه الاستخدام طبعا يتم تحديدها الطبيب من 5 ل 10 مللي، طبعا شرب مرتين 3. لكن مهم جدا الطبيب هو اللي بيحدد الدواء. مهم جدا التفاعلات الدوائيه تقول للطبيب او الصيدلي على التفاعلات الدوائيه اللي بيستخدم عليها. تابعونا بعد الفاصل. زي ما قلنا لحضراتكم اعزائي مشاهدي قناه شمس العالم الذهبيه، مهم جدا تقول للطبيب او الصيدلي عن الادويه والمكملات الغذائيه والاعشاب اللي انت بتناولها قبل تناول نقف. طبعا في تدخلات دوائيه ما ينفعش استخدام ماده الباراسيتامول والمواد الاخرى. لكن مهم جدا اخلي فاصل، لو باخد ادويه فاصل اقل حاجه من ساعتين الى 4 ساعات بين اي دواء ودواء. دي قاعدة أساسية عشان التفاعلات الدوائية. ففي أعراض جانبية، من الأعراض الجانبية لنوقف أعزائي مشاهدي قناة شمس العالم الذهبية: ممكن يسبب الدواء طفح جلدي وحدوث حالات الأحمرار في الجلد والوجه. ده لو عندك حساسية من المادة الفعالة اوعى تاخد الدواء طبعا فورا. طبعا ممكن يؤدي إلى تورمات في مناطق مختلفة في الجسم، منها طبعا تورمات اليدين وتورمات الساقين طبعا والفم والشفاء واللسان وغيرها. كمان من الاعراض الجانبيه يؤدي الى ارتباك وقلق وتوتر وعدم وضوح الرؤيه، ممكن جفاف في الفم، ممكن امساك واسهال، وممكن الرغبه المستمره في النوم او يسبب دوخه او دوار. لكن لو استمرت الاعراض الجانبيه اعزائي مشاهدي قناه شمس العالم الذهبيه اوقف الدواء واستشير الطبيب. مهم جدا اعزائي مشاهدي قناه شمس العالم الذهبيه ثقف نفسك. تابعونا على قناه شمس العالم الذهبيه. كنا في رحله مع نقف الشراب طبعا لعلاج السعال طبعا حاجات كتير. تابعونا على قناه شمس العالم الذهبيه ونقول يا رب انزل الامراض لكم منا كل التحيه.